السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. حلقه جديده من دنيا المطبخ. بنص كيلو دقيق مالت البيت كله خير. رحت عشان اشتريها لقيت الكيلو منها ب70 جنيه. طب ليه ما اعملهاش في البيت؟ ومكونات اقتصاديه والطعم تحفه، والحشوه كمان اقتصاديه، وعاملينها مع بعض هنا على القناه بكل سهوله. تعالوا مع بعض نشوفوا القرص الاقتصاديه او نواعم الفرن، او القرص المبسوسه او القرص الناشفه. كل المسميات بتاعتها قلتها لكم عملتها ازاي. ان شاء الله هتعجبكم، والشتا دوا بتبقى جميله جدا مع كوبايه شاي بلبن. ويلا بينا على المقادير، بس قبل ما اقول المقادير ما تنسوش اللايك. اول حاجه معايا هجيب طاسه صغيره، هحط فيها معلقه من الشمر ومعلقه من اليانسون ومعلقه من الكراويه. عايزه ان انتي تتخطي المرحله دي اكنك ما شفتهاش خالص. عايزه ان انتي بردك اكنك ما شفتهاش وتجيبي ريحه كحك، مفيش اي مشكله، بس دي بتديها طعم وريحه تحفه. اول بقى ما خلطتهم مع بعض ورفعتهم على النار، اول ما هقلبهم كده وياخدوا تشويحه كويسه هننزل بيهم في المطحنه الصغيره بتاعه الخلاط، وهطحنهم طحنه كده محترمه لحد ما يبقوا ناعمين خالص زي البودر. كده اول مرحله معانا خلصنا منها. دلوقتي بقى هبتدي ان انا اشتغل في العجينه. معايا نص كيلو دقيق، ما يعادل 4 أكواب من الأكواب المعيارية. طبعا نخلاه. دلوقتي هبتدي أضيف عليه معلقة كبيرة أو معلقة ونص من البودر اللي احنا عملناه من الشمر والكراوية واليانسون. الخليط ده بيديله طعم وريحة تحفة جدا، وهو مش بيغمق العجينة قوي، هو بيديها كده لون بسيط خالص، بس في نفس الوقت بيديها ريحة بتبقى قلبة الدنيا كده وهي بتتخبز. دلوقتي بقى هحط معلقه كبيره من الخميره الفوريه، ولو انتي عايزه تعملي لها اختبار الاول معلقه يعني قبل ما تتحط على دي على طول، مفيش مشكله اعملي لها، بس انا واثقه من الخميره بتاعتي فحطيتها على طول. وحطيت نص معلقه من البيكنج باودر. ودلوقتي هحط 3 معالق كبار من السكر. ده السكر اللي هو مكلكع كده شويه ده، او المحجر ده سكر باودر كان موجود عندي فانا حطيته عادي. عايزه تحطي سكر عادي سنترفيش حطي، عايزه تحطي انا حطيت يعني كانت عندي المعلقه دي، ضفت عليها معلقتين من السكر العادي وخلطتهم كده. وطبعا ما ننساش ذرة الملح بتاعت اي معجنات. حطيتهم بقى مع بعض وقلبتهم زي ما انتوا شايفين كده بالمضرب لحد ما كل المواد الجافة اختلطت مع بعض. وهبتدي ان انا انزل عليهم بكوب من الاكواب المعيارية اللي انا معايرة بيهم الدقيق. سمنة على زيت، انا حاطه نص كوبايه سمنه عليها نص كوبايه زيت. عايزه تحطيها كلها سمنه مفيش اي مشكله، عايزه تحطيها كلها زبده مفيش اي مشكله، عايزه تحطيها كلها زيت بردك مفيش مشكله. بس الصراحه لما بتبقى فيها نص سمنه ونص زيت بتبقى احسن. يعني الزيت لازم يعني يستحسن ان انت تخلطيه بسمنه او زبده او زبده بلدي. ايا كان ايه الماده الدهنيه اللي انت هتحطيها هتبقى جميله. بس يعني يستحسن ان انت تحطي لو هتحطيها كلها زيت ان شاء الله، حتى لو حطيتي ربعها زيت ربعها سوري سمنه والباقي زيت مفيش اي مشكله. دلوقتي بقى بسيتهم زي ما انتوا شايفين كده مع بعض خالص لحد ما الدقيق كله اختلط بالمادة الدهنية وبقى زي الرمل. واول ما بمسكه بايديا كده بيتكسر في ايديا ويعمل بيتجمد كده ويتكسر. دلوقتي بقى جبت مج من المية الدافية، مج عادي بتاع الشاي اهو قدامكم، ده موجود في كل بيت طبعا. مليته ميه وهي العجينه هتاخد معايا المج بتاع الميه ده كله. هتشوفوا دلوقتي معايا انا هعجنها ازاي واحده واحده كده، ما بحطهوش كله لاني طبعا على حسب نوع الدقيق اللي انت مستخدماه. انا كده بحط شويه ميه بشويه ميه وببتدي ان انا اعجن زي ما انتوا شايفين، بقطعها كده بايديا زي ما انتوا شايفين طريقه العجن بتاعها مش بعجنها زي العجن العادي، بقطعها كده بايديا بمسكها كده يعني زي ما اكون بقطعها كده بايدي تقطيع مش بعجن فيها او بلتها يعني عشان ما تعملش عرق جامد معايا.
دلوقتي خلصت كل بعد ما عجنتها كويس، يعني زي ما انتوا شايفين بالتقطيع بنفس الطريقة دي كده. ان انا خلصت كوباية المية اللي معايا كلها، والعجينة طرية جدا وجميلة ما شاء الله عليها. دي ما بتتخمرش مرتين، بتتخمر مرة واحدة. فانا سبتها بس كده ترتاح لحد ما جبت العجوة بتاعتي اللي انا هحشيها بيها. ودي العجوة بتاعت الحلقة اللي فاتت هنا على القناة اللي عملناها مع بعض من البلح، وعملناها في البيت بكل سهولة. وان شاء الله هي عجوة اقتصادية جدا، والعجينة دي برضه اقتصادية، ما فيهاش حاجة غير السمنة والزيت هما اللي ممكن يكونوا غاليين. ف جبتها بقى وكورتها، وهتشوفوها وانا بعد ما اخبزها قد ايه هي طريه وقد ايه هي ناجحه في المعجنات. وكمان ان شاء الله هتشوفوها معايا لو هعمل لكم بيها مثلا زي البيض الاومليت بالعجوه ده او اي حاجه، هي ناجحه جدا. ودي اول حاجه انا استعملتها فيها، حشيت بيها المعجنات دي. بصوا كده، انا باخد قطعه من العجينه وبحط فيها كوره من العجوه، وبقفل عليها وحطيتها في الصاج. يا اما ههرسها كده بايديا ان انا افردها شويه ابتدي الم عليها العجينه بنفس الطريقه اللي انتوا شايفينها دي، وبقفلها كويس من تحت، وهي بتتقفل على طول لان العجينه معايا طريه. وببتدي ابططها كده بايديا واسويها واعملها على شكل دائري كده، وبس كده مفيش اي مشكله فيها. ببتدي بقى ممكن تحطوها كمان ما بين ايديكم كده لحد ما شكلها يتساوى. وبرضك بضيفها في الصاج اللي هخبز فيه، صاج عادي مش بدهنه اي حاجه. وببتدي هاخد واحده تانية اعملها معاكم، وهاخد بردك حته العجوه. شايفين جميله ازاي؟ ولا حط عليها زبده ولا حط عليها اي حاجه خالص، زي ما عملتها معاكم امبارح بالميه بس كده كورتها في منتهى الجمال. انا هسيب لكم طبعا اللينك الفيديو في صندوق الوصف عشان تشوفوه. جميله جدا وهتنفع كمان في حاجات رمضان، حشوات رمضان هتعجبكم جدا. دلوقتي بقى انا رصيت كله في كل كميه اللي معايا في الصاج. عملت حوالي 30 قرصه من القرص اللي بالعجوه دي، جميله جدا والحجم بتاعها كبير، جميله جدا الصراحه في منتهى الجمال. زي ما انتوا شايفين بقطعها كده بالسكينه من فوق كده. مش عايزين تقطعوها زي ما انا عملتها كده، مفيش اي مشكله، ممكن تعملوها بشوكه، ممكن تسيبوها كده من غير ما تقطعوها، بس يعني ده الشكل اللي احنا متعودين عليه نجيبوه من الفرن. فانا حبيت ان انا اعملها شبههم. ودلوقتي بقى هسيبها تخمر. هغطيها كده، يعني طبعا احنا في الشتاء والجو الساقع ده سيبيها براحتها خالص. انا الصراحه حطيتها على البوتاجاز وكنت مشغله الفرن يعني بستعمله لحاجه تانية، فخمرت في ساعتها. فخمرت ما خدتش معايا ساعه او ساعه ونص، وخمرت ما شاء الله زي ما انتوا شايفين، وخمرت اكتر كمان من انتوا شايفينها دلوقتي. انا كده يعني كانت بدايه خمرانها ساعه ما صورتها لكم. دخلتها على درجه حراره 180 او 170 او 190، وحطيتها في الرف الوسطاني. ما خدتش وقت خالص، حوالي 10 دقايق من تحت، وبعد كده رفعتها تحت الشوايه لحد ما خدت اللون الجميل اللي انتوا شايفينه ده في منتهى السهوله. اول ما خرجت من الفرن غطيت وشها كده بفوطه بردك وسبتها تبرد زي ما انتوا شايفين لحد ما يجي اقدمها معاكم. دلوقتي بقى هقدمها معاكم وهوريها لكم من جوه في منتهى الجمال. واخدت لون تحفه. انا بحب احمرها كده الصراحه، ما بحبهاش تبقى لونها ابيض، يعني بحبها كده متحمره ومن تحت كمان متحمره. انا اخده نفس اللون في منتهى الجمال. عايزين تخففوا التحمير بتاعها شويه برضك مفيش اي مشكله، بس الصراحه هي جميله جدا مع كوبايه شاي بلبن بقى او كوبايه شاي ساده، تحفه. انا بحبها مع الشاي الساده. يلا بقى قوموا اعملوها بنص كيلو دقيق، واملوا البيت كده كده بالخير، و يعني حاجة كده تدفيكم كده بالليل لو جعتوا، او كفطار لو تاكلوها الصبح في منتهى الجمال. شايفين قد ايه هي طرية وقد ايه التسوية بتاعتها من تحت ومن فوق اخده اللون الجميل. شايفين العجوة من جوه عاملة ازاي؟ العجوة ولا نشفت ولا حصل لها اي حاجة، طعمها في منتهى الجمال والله العظيم في منتهى الجمال. شايفين دايبة كده العجوة من جوه وطرية، والعجينة من جوه جميلة جدا. وممكن تعجنوها باللبن كمان هتبقى لونها ابيض اكتر من كده، بس انا النهاردة عاملاها اقتصادية شوية، يعني كفاية السمنة والزيت اللي جوه، فقلنا يعني نعجنوها بالمية. فالصراحة في منتهى الجمال، ان شاء الله تعجبكم. شايفين لونها من تحت كده عاملة ازاي؟ الصراحة يعني ما فيهاش غلطة زي ما بيقولوا، مقادير مظبوطة جدا. ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله كمان وصفة العجوة عجباني جدا، ان شاء الله كمان تعجبكم. هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف.
ولو اقول لكم بقى، لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تحطوا اللايك وتشتركوا في القناه لو ما اشتركتوش، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يبقى يوصل لكم الاشعارات للقناه. اسيبكم بقى في رعايه الله، واقول لكم بقى مع السلامه، باي باي.